السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فيغ جاب عنوان الشاب بعد الفوز على نامونغو لدينا تركيبة بشرية ب 25 لاعبا بنفس الجودة والمستوى. ونوه مدرب فريق الرجاء الرياضي لسعد جردة الشابي بالتركيبة البشرية العريضة اللي كيزخر بها الفريق الأخضر، وأكد أن المجموعة كتضم لاعبين بذات الجودة والمستوى، وذلك بعد الانتصار خارج القواعد على نامونغو التنزاني بثلاثية نظيفة لحساب الجولة الخامسة من منافسات المجموعة الرابعة من مسابقة كأس الكاف. وقال المدير الفني التونسي في الندوة الصحفية لعقبة المواجهة: لعبنا مزيان وبلينا البلاء الحسن، الرجاء عنده 25 لاعب بنفس الجودة، ما كاينش فريق اول واخر ثاني، النادي كيتعتبر مشتل المواهب وكيحتضن اسماء قويه وشابه. وضاف مدرب الاتحاد المنستيري التونسي السابق في تعليقه على بعض اللاعبين الاحتياطيين اللي اعتمد عليهم في مقابله نامونغو التنزاني: شفنا اليوم فريق شاب لكن بنفس الفعاليه والمستوى. في رحلة انطلقت بالأمس بعثة الرجاء تحل بأرض الوطن في 10:30 من صباح اليوم، ومن المرتقب باش ترجع بعثة فريق الرجاء الرياضي لأرض الوطن صبيحة اليوم الخميس بعد مواجهة أمس الأربعاء فريق نامونغو التنزاني لحساب الجولة الخامسة من ضمن مجموعة كأس الكاف. وبدات رحلة الفريق الأخضر بالأمس انطلاقا من الساعة 8 مساء بالتوقيت المغربي، ومنتظر أنها توصل صبيحة اليوم الخميس في حدود الساعة 10:30 صباحا. ومرت رحلة الرجاء صوب أرض الوطن على مدينة لوساكا الزامبية من أجل مرافقة بعثة نهضة بركان اللي واجهت بالأمس نابسا ستار الزامبي، المقابلة اللي عرفت هزيمة الفريق البرتقالي وإقصاء رسميا من دور مجموعة كأس الكاف بغض النظر عن نتيجة المباراة الأخيرة ليه في هذا الدور. أنس الزنيتي يحقق إنجازا تاريخيا في كأس الكاف. وفي التفاصيل، حقق أنس الزنيتي حارس مرمى فريق الرجاء الرياضي إنجاز شخصي مميز مع الفريق الأخضر في مسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية، وانهى الحارس الزنيتي المباراة الخامسة من دور مجموعة كأس الكاف بالكلين شيت، أي بدون تلقي شباك وأي هدف. وكان الحارس المذكور أصر على مرافقة الفريق الأخضر لتنزانيا من أجل مواجهة نامونغو، بالرغم من أنه كان بإمكانه البقاء مع الأساسيين اللي قرر المدرب التونسي سعد جردة الشابي يرحشهم بالدار البيضاء، غير أن حارس المنتخب الوطني تمسك بموقفه وذلك ما منحه فرصة تحقيق هذا الإنجاز الشخصي على المستوى الإفريقي. وتمكن الحارس أنس الزنيتي من الحفاظ على نظافة شباكه طيلة المباريات الخمسة الماضية ضد كل غانا الزامبي بزامبيا وبيراميدز المصري ونامونغو التنزاني ذهابا وإيابا. ومن المنتظر باش يكون الحارس أنس الزنيتي بنسبة كبيرة الحارس الأول في مباراة الجولة الأخيرة ضد غانا الزامبي لإنهاء دور مجموعة كأس الكاف بدون تلقي أي هدف. الرجاء الرياضي يوقع اتفاقية شراكة جديدة مع يونغ أفريكانز التنزاني. ووقع فريق الرجاء الرياضي امس الاربعاء اتفاقيه شراكه مع فريق يونغ افريكان سبور تنزاني، واستغل الفريق الاخضر تواجده في تنزانيا اللي فاز فيها دور امس على نامونغو بثلاثيه نظيفه باش يوقع عقد توأمه مع يونغ افريكانز التنزاني بقياده الرئيس رشيد الاندلسي. وكتهدف هذه الاتفاقيه لتبادل الخبرات بين الجانبين وكذلك اللاعبين في حاله حاجه الفريق لهم في الميركاتو. يشار ان هذه ثاني اتفاقيه كيعقد رشيد الاندلسي مع فروق القاره بعد ما كان وقع اتفاقيه شراكه في اول لقاء للنسور دور مجموعه كاس الكاف ضد نامونغو التنزاني بالدار البيضاء. يوم الرجاء، الاتحاد الافريقي يحدد موعد سحب قرعه كاس الكاف. وحدد الكاف يوم 30 ابريل الحالي موعد الاجراء قرعه كاس الاتحاد الافريقي، اذ من المرتقب باش يتم سحبه في مقر الاتحاد القاري بمصر، مع الاشاره انها غتجرى اونلاين بدون حضور ممثلي الانديه ووسائل الاعلام بالنظر للاجراءات الاحترازيه المتخذه في دوله مصر لحد من انتشار فيروس كورونا. وضمنت مجموعه من الفرق بكاس الكونفدراليه رسميا عبورها لدور الربع النهائي. وكيتعلق الامر بفريق الرجاء الرياضي اللي كيتعتبر اول فريق ضمن التاهل بعد فوزه في الجوله الرابعه، بالاضافه لفرق بيراميدز المصري، شبيبه القبيل الجزائري، كوتون سبور الكاميروني، جراف السنغالي والصفاقسي التونسي. في الوقت اللي غالبا غيتم اليوم التعرف على اخر المتاهلين لدور الربع النهائي في المقابله اللي غتجمع فريق انيامبا النيجيري واهلي بنغازي الليبي. منخرط يطالب الرجاء بمتابعه السلامي قضائيا. وراسل محمد وسيل منخرط بفريق الرجاء الرياضي المكتب المديري للنادي الاخضر برئاسه رشيد الاندلسي من اجل الاستفسار بخصوص الخرجات الاعلاميه الاخيره للاطار الوطني جمال السلامي. ووضح المتحدث نفسه في المراسله المذكوره انه بمجرد استقاله جمال السلامي من تدريب النسور الخضر بدل الخرق مبدا التحفظ الواجب اخلاقيا على كل مدرب كيغادر الفريق، والعدم احترام شرط السريه اللي كتنص عليه عقود المدربين المنضويين تحت لواء الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. وضاف المتحدث نفسه ان الخرجات الاعلاميه الاخيره لجمال السلامي شكلت ضرر كبير لسمعه النادي والمؤسسات ولاعبيه. ووضح انه كيفاش يقبل العقل السليم يصرح السلامي بان المكتب المديري عطى وعود كاذبه للاعبي الفريق، وان المكتب المديري ما كافاش اللاعبين بعد فوزهم بالبطوله، وان الجمهور الرجاوي هو اللي انتدب اللاعب نوح السعداوي
وان اللاعب بين مالونغو ما يمكنش يتم بيعه حيت كيواجه مشاكل للفيفا، وان اللاعب عبد الاله الحفيظي كيتعرض لاصابات بصفه منتظمه ومن الواجب المحافظه عليه، وان جمال السلامي ومحسن متولي هما اللي فاوضوا باسم محمد زريدان جديد عقده، وان السلامي ما كيوافقش على بلاغات المكتب المديري وانها بلاغات استفزازيه، وانه كيصرح اعلاميا باسرار المستودع وبمحادثاته الخاصه مع اللاعبين انس زنيتي زكريا حدراف ومحسن ياجور، كما طالب منخرط الرجاوي بتدخل عاجل من المكتب المديري لصون كرامه النادي. وتساءل واش هكا كيكون جزاء النادي الاخضر من طرف ابن الفريق جا حبا فيه ولخدماته. سفيان الرحيمي اغلى لاعب في الدوري الاحترافي، وكشف موقع ترانسفير ماركت المختص بتقييم اسعار اللاعبين مؤخرا على قيمه لاعبي الدوري الاحترافي، وذلك بالنظر للمستويات اللي قدموها في الفتره الاخيره. ووفق تقرير نجدو موقع العين الاخباري سيطروا نجوم الرجاء الرياضي على الترتيب الخاص باغلى لاعبي البطوله الوطنيه خلال الموسم الحالي. واكد تقرير الموجز ان سفيان الرحيمي مهاجم فريق الرجاء الرياضي حقق قفزه نوعيه في الاشهر الاخيره، ووصلت قيمته لمبلغ مليار و300 مليون سنتيم، وهو ما كيمثل ضعف ما كانت عليه في شهر شتنبر الماضي. وتابع المصدر نفسه انه مهاجم الرجاء بات اغلى لاعب في البطوله الوطنيه بعد ما كان هذا اللقب لفتره طويله من نصيب حارس مرمى الغريب التقليدي احمد رضا التاكناوتي. وقال ان القيمه التسويقيه لاحمد رضا التاكناوتي حارس مرمى الفريق الاحمر شهدت استقرار في موقع ترانسفير ماركت بحيث بقات في حدود مليار و200 مليون سنتيم، وشهدت القيمه التسويقيه للنجم الكونغولي بان مالونغو نغيطا ارتفاع قياسي في موقع ترانسفير ماركت بعد المستويات القويه اللي قدمها مع النسور الخضر. ووصلت قيمه اللاعب الكونغولي لمبلغ مليار سنتيم بزياده 600 مليون على ما كانت عليه في شهر شتنبر الماضي. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.